يوزر 198 آخر فترة كتير تعبت من ارتجاع المريء، حتى ضيق بالنفس، يصير عندي وسعة ناشفة. طبعا ارتجاع المريء موصل للحنجرة والقصبة، ممكن يساوي ضيق نفس وخنقة، ويسوي حتى سعلة جافة يعني. فبهالحالة بدك إذا ما عم تتحسن أبدا مع مضاد القرحة والحمية، الحمية وجبات قليلة ومتعددة، والحمية عن الحوامض والحد والتوابل، وتنام على مخدة عالية، بدك تعمل عملية يعمل لك ربط المعدة على نهاية المريء. يوزر 198.